إذا لم تستحي فافعل ما شئت. 41 ألف البارح مرضتونا بالسكر والدم، خرجتوهم الناس الدمع في عينيهم. معنا ما نعملوا في الحياة احنا، تحسبوا توما كيما المتغربين كيما في تونس، معناها ناس مسيبة خدمتها مسيبة فلوسها، اللي هارب من الخدمة يعلم بها ربي، وانتم لا علاقة تتكركوا علينا في ال terrain وما كومش لهنا. ما بط لي joueur شاطت كورة التو تمشي في البحرين يلوجوا عليها الكورة التو. الراجل فهمتني يحب يعمل formation تاع كرياتين في الشعر ليل ونهار، وهابط لنا ب décoloration تاع شعر. يا خويا بعدوا علينا هالجراثيم هذه، بعدوها علينا، ما عادش تلعب اصلا في l'équipe nationale. يا فما gladiateur كي العيدوني يا مش لازم. يا اخي normal هالحكيم زمانه هذايا اللي عامل فيها entraîneur، هالجوارديولا هذايا. يا اخي انت contre البرازيل كيفاش لعبت؟ تي سيبت اللعب وكالضحية مسكين مشى فيها مرتضى بن والناس. ايش بيك ما لعبتش لاستراليا هكا؟ دنمارك شديت هنا شنقومة وانتم تلكلكوا فيها ال 24 ساعة. شنو يا معلم؟ لا تهبط لا الشعلاني لا تهبط شكشوكة لا هبط معلول احسن arrière gauche، ما هبط لي كشريدة 10 دقائق عمل فيهم اللي ما يتعملش. الخزري تقول مش موجود. شنو تحب تعمل؟ ما فهمتش يعني شنو حبيت تعمله؟ شنو التكتيك اللي هبطت بيه؟ براون تخليه arrière droit match كامل، mi-temps كامل خسرتونا كاكا في الفارق. علاش عملنا لك؟ عليه علاش تمارض فينا؟ عليه تو جاتك فرصة في الحياة في coupe du monde تمشي تخسرها، و contre شكون؟ contre استراليا اللي هي الترتيب بتاعها 38 31، en principe معناها نربحوها بسهولة تامة. معناها انت جيت في العين كون قبتها، معناها انت قال له جيب لي الفاس شو يهرب بيه، هذا ايش عملت انت؟ مش باش نحكي، ربي يهدي مخلق وكهو. والله العظيم قال لك استنى فرنسا باش نجموا هكا مبابي وكا جنون وكا كرينزمان وديمبيلي وكومان، اش باش نسمي لك يا صاحبي؟ ربي يسترنا وكهو.